ايوا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في قناة بور تي في في برنامج دوار، من دوار لدوار. واش داني لدوار الزينة ما، واش داني نسول عليها؟ واش داني دوار الزينة ما، واش داني نسول عليها؟ إلا حكموني نخلص دينا ما، ماشي خسارة بلي نديها. واش داني دوار زينة ما، واش داني نسول عليها؟ إلا حكموني نخلص دينا وديك، ماشي خسارة اللي نبغيها. واش داني دوار زينة ما، واش داني نسول عليها؟ إلا حكموني نخلص دينا ما، ماشي خسارة اللي نبغيها. واسمع لكم، ان شاء الله راكم والفتوا البرنامج، فهمتوا المحتوى تاع البرنامج. البرنامج هذا راهو خاص بالمناطق الظل، المناطق اللي المعزوله، المناطق اللي الناس راهي ما كاش كيفاش توصل الرسالة تاعها. حنا رانا ندوروا هذه الدواوير ان شاء الله، نوعدكم باذن الله، باذن الله على حساب العمامة. هذه العمامة كي تشوفوها عرفوا باللي راني في الغرب الجزائري. الايام القليلة القادمة ان شاء الله كي تشوفوني ضارب الشاش عرفوا باللي راني في الصحراء. نهار اللي تشوفوني ضارب ذيك الملايه ولا مش عارف تلقوا لي مشيت الشرق. الملايه جار. لا. المهم هذا هو البرنامج اللي رانا في اهل الصديق، دوار اهل الصديق، بحاله بحال الدواوير، نفس المشاكل نفس المعاناة. المهم الهدف تاعنا من البرنامج هو هذا الميكرو نعطيه للمواطن وهو يتكلم بحرية، ونتمنى ان شاء الله السلطات يكونوا يتبعوا البرنامج تاعنا. حنا هذا البرنامج راه وسيط بين المواطن والمسؤول، وحنا رانا وسيلة نقل، حنا وسيلة اتصال. وهيبا هيبا راني معمر، هيبا هيبا خلوني نهدى. فرق قلبك خويا واحكي شي بغيت. دوار أهل الصديق. اهل الصديق، اهل الصديق شكون هو هذا؟ على من سماوه؟ على الصديق كانوا بكري خمسة خاوة. خمس خاوه. وكان أهل الونان وأهل محمد وأهل القادة وأهل الصديق. D'accord، هنايا ايوا اهل هادو خمس عائلات. اهل الونان وأهل القادة اهل القادة وأهل الصديق اهل الصديق وأهل محمد. اهل محمد. ايه وكيش راهي وكي راهم الاهل هنا عايشين؟ ها شوية شوية ما بغيتها زعما. ياك. الحمد لله على الصحة. طيب اللي راه ال calme. هنا ميتة. حتى رانا نهضروا بشوية. هنا بروحها ميتة الحية كاع. ياك. والله. كان والو يبان لي. ما كاش حاجة هنا كيما قال لك. من نبداو زعما نهضروا؟ ياك. مثلا حاجة نهضروا نبداو بها، حاجة لكم مضرارين منها صح؟ ها هنا كلش خاص، الغاز ما كاش، الماء ما كاش، كل شيء ناقص هنا. شغل منفي. دوار منفي. منفي. كان سماو اهل منفي بالك خير. وكل سماو اهل منفي بعدا تجي بعدا كما قال لك. قال بلا نسينا. وقال منسي. بهاء. با بهاء. بهاء اسم بهاء، بهاء الدين. وبهاء الدين، ça va؟ Ça va. احكي لي على الدوار هذاك، راكم عايشين هنا؟ انا عايشين. كيف؟ احكي لي كيفاش راكم عايشين غاية؟ معايا. فاش غاية زعما؟ خصنا الطرقان والغاز والماء. والو ما كانش هادو كاع. والو. حبوبه كحلة ياه. طاجينة. شايه شايه. عايشين في الطاجين. صح، هو كاين مدرسه هنا؟ لا. ها؟ لا. ما كاينش مدرسه؟ لا. واحد منا هي وين تقراو؟ لا القادة. واهل القادة قريب ولا بعيدة؟ بعيدة. شحال بعيدة منا؟ بزاف. بزاف. السما لا كاين transport كاين اللي يوصلك ولا ما كانش قعدتوا هنا؟ يا بزاف. لا هضروا مع المسؤولين، قول لهم مالكم دايرين كي هاك، هضروا معاهم. ماهوش باغيين. ماهوش باغيين بصح مالهم؟ نعرف ما عندهمش دراهم. عندهم والله، البلد عندها هنا الدراهم. اهضر مع ال maire، اهضر معاه، ولا هضر مع الرئيس تبون ديالك، هضر مع الرئيس تبون. هذا تبون. واه هضر معاه، ماشي هذا اللي كاميري اللي راهو لداخل. وين هو؟ الرئيس راهو داخل في الكاميرا هو يشوفك شو تهضر. هضر كلمة للرئيس، شو تقول له؟ وش تقول له؟ ولا عرفت اقول. قول له ها الرئيس، قول له ها الرئيس. الرئيس 2 مليون. وهبا هبا راني معمر، هبا هبا خلوني نهدى. فرق قلبك خويا واحكي شي بغيت. هادو الامريكا ولدي كل شيء. ها حوجي انا تبري ديك الخلعة اللي قضتني انا، مسكين داك الافريقي هذاك بوليسي يا تبري تيطردقو تيطردق العروبة. يا العمري. واه. مزيان ما داروش تقدمي الانباء. حنا كل انباء كورة كاع مخوضه الحية يا ودي. هذاك الافريقي البوليسي تاع الامريكان حبسوا له على ركبته قتلوه مسكين. البوليسي امريكاني. صح. واللي قتلوه من افريقيا. حبس له فوق ركبته قتله. وكتي عمري مخلطه في دم الامريكان. يطرطق لها العروق. يا طلع عندهم امريكان. كنت راهي تلاقيو سوا خليهم. خلطت نوضوا مشي نوضوا بين عمال الشعب كاع. دونالد ترامب داك سمو هذاك. ذاك هرب. وين يهرب؟ هرب راح الفيرما عند عنده. انا عارف انا وين رايح هناك. شو دخلك بتباصي روحك؟ ولا على بالي انا. الدعوة راهي مخلطه عندهم. خليهم. ونوضوا على هذاك الافريقي الشعب ناض. الحجر راه ما خرسوا ما خلاو supérette ما خلاو supermarché كلشي هرسوه. قايسوا هما كيلعبوا؟ ياه. قايسوا؟ يا ما قايسوا عندهم الحجرة؟ لا كاين هما يقايسوا poteau يقايسوا l'auto والاغلبيه في الامريكان. هم السود ولا من بكري كاين ال racisme. انا ماني كاذب والو. فهمني هذا السود تا هذا. يا كيما نقولوا السود كي تسموه كيما نقولوا اسود. كاين البشر اللي ابيض وكاين اللي ازرق وكاين اللي كحل. صح هاكا فهمني. ايوا هذا انا قلت اسود انا ما قبضت والو. احنا رحمة ربي هنايا. لا الحمد لله هنا. يا وفيما يخص البوليسيه. واه. تو انا مشينا ناس ملاحو. لا عاقلين. هاو البارح انت من كنتي خارجه نصلي مشي. قطعتني شكلك طيب. قطعتني بوليسيه. هاي. لا يقادروا. وطيب نهار خرجتي في الليل وكانت الكورونا شكلك. والله لا قال يدخلني والله ما ضربني. بالعقل. والله ما ضربني. هيا كون ميزين انت غلطتي وخرجتي بالهند. لا حاولي نشبع. يا ودي الهند المطرقة شدي راهم يعقموا المطارق. شد كسلوهم. ايوا. لا احنا الرحمة. لا وفضوا عاقلين. فدور عنا ودم الخير مشي ساعة يفرق عطار. واه. ها وراهم بوليسي على بالهم. يعني بالهم يضربوا النح. مشي يضربوا النح يحافظوا عليه. واه يبغيش عليه. بدا ينعل الشيطان على الشيطان على الشيطان. ياه احنا الحكومة عندنا الحمد لله عاقلين. الرحمة عليك متربيين. ايوا ويعرفوا كي يهضروا. صحيح. ايوا وتحية الحكومة تاعنا. صحيح. وما تزيديش تبعي ال politique. لا انا نبغي politique. ما تزيديش. هيا هيا نضربوا الخلوة. غادي تحية الحكومة. واه. تعرف امريكا. واش داني دوار سينما واش داني نسول عليها يحبوني نخلص دينما ماشي بصرا باللي نبغيها. فرق قلبك خويا واحكي شي بغيت. كيفكم غاية؟ كيفك شوية لاباس؟ لاباس. صح مليحة؟ غاية هاني حصلتها هاني حصلتها. كيفكم لاباس؟ لاباس؟ غاية والله لاباس الحمد لله. غاية très bien. هذا الدواء الصديق. ايه واو راه مخصوص حتى صوالح. واه معنا لا غاز معنا لا زيغو. l'assainissement ما كانش هنا. l'assainissement ما كانش. وكان غير مطامر يبان لي. غير مطامر حنا كاع دايرين مطامر هنا ويمشوا. هذا ما كان والو. كاين الغاز ما كاش، l'assainissement ما كاش. واه هذا هما ما كاش كاع. ما هادو اللي لازم المواطن اللي يسحقهم المواطن ما كاش. هدرتوا باطل. هدرنا وهدرنا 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 ورانا عينا هضروا ومازال عينا هضروا. هضره باطل. بصح في ال vote حنا الاولين يجوا عندك هنا. دير لي واعمل لي. صح وكي يجوا في ال vote وراهم كل عام مولفينكم باللي ما يديروا والو. علاه تنتخبوا؟ هاو كي دير تبعوا صي تبعوا انتخبوا صي تبع دير كيفك الغاشي صي. هذا مكان. صح وعلاه ما تتفوتوش على واحد مثلا من عندكم الدوار؟ يا ودي اللي تخيره يولي لك والو. اللي تخيره اللي تقول هذا والو. كل واحد راه مصلحة تاعهم راه كلش بالمصلحة. صح مثلا نقولوا يخيروك انت. انا تويش نولي والو ثاني. هامان. علاه؟ انا نخدم دواري وما نزيدش. تسمى راهي هكا. ها راهي هكا. الحقيقة هذه. هذه الحقيقة نخدم دواري وما نزيدش. هذه ماشي احنا. ثاني لا اهل قاده. واه الاهل كاع ما راهمش ملاح. هاو الاهل كاع راهم كي والو. الاهل والو كاع راهم. الاهل كاع راهم موتى. آه. موتى وصا يقول احنا موتى وصا. المهم تلفزيون كاين باش تشوفونا. يا انا كل يوم والله انا. راك تتبع البرنامج. والله انا كل يوم. راك في انا كل يوم. راك كل في يوم. بور تيفي. لا دوك راني نقول لك راني. كورونا. انا في الفيرما. الفيرما الفيرما. هيا très bien، ايوا اسمعكم، هذا هو برنامج الدوار، سميناه الدوار على خاطر الناس الدواوير كاع نساوهم على كل حال، ما راناش نشوفوهم. حنا باش نعاود نفهمكم، انتم الدواوير اللي راكم تشوفوا فينا، باذن الله نزوركم دوار دوار حتى يتنحى هذا الدوار، ماشي يتنحى تتنحى تسميه الدوار. تتنحى المشاكل تولي ما كانش. المشاكل خاطر كي تنحى المشاكل ما يوليش دوار. يطلع في ال grade. ça y est يطلع يولي غاية. يطلع. بارك الله فيك سامي. هيا très bien، نتلاقاو بعد الفاصل. وهبة هبة راني معمر، هبة هبة خلوني نهدى. فرق قلبك خويا واحكي شي بغيت. اسمعوني مليح يا سرادك ويا البط، راني خلطتكم مع بعض باه تتفاهموا وتجيبوا لنا البيض وتكثروا من الانتاج. الانتاج هو الانتاج، انا عندي الانتاج اللي ما ينتش راكم عارفين شتا دواه. يا الفروج الاحمر انت ما راكش تعاو 10 في الفجر، واش بيك؟ راك زحفان ولا كيفاش؟ الفروج الاصلي نعرفوه باللي نوض على الربعه، ماشي الربعه تاع حشيه، هي الربعه تاع الصباح. وانت راك فروج نتاع عرب، ماشي تاع ضو، ماشي تاع électricité. وانتم البط باه لي احتجاج باه ندير لكم la piscine، ها راني درت لكم بتيات تعوموا فيها، اتفاهموا في بعضكم. راني سمحت الترطيب ذاك نجي. تفضل تفضل حضرة السفير، تفضل تفضل. اسمح لي يا ولد عمي، اسمح لي يا ولد عمي، اسمح لي. وشنو هي الحالة هذه اللي راك مدايرها لنا السوق هذا؟ خويا رانا سفارة، رانا نمثلوا دولة تاع دولة اجنبية، علاه راك مداير لنا الشيء هذا، الريحة، العياط؟ كيف حضرة السفير؟ حنا نربوا سرادك. وتربي السردوك على حسابي انايا، يبات يعيط عليا انا السردوك، ما خليناش نرقدوا، ما خليناش نروبوزيو، الخدمة تاع النهار وزيد نبات خدام معاك في الليل. ها احنا من الطبيعة نتاعنا نديروا سردوك ينوضنا على الفجر. لا لا، ينوضنا للظهر ثاني نسلو. لا لا يا اخي، راني قدمت بك شكوى بربي ان شاء الله اليوم نلقاك الحل تاعك. بنسقسيك. وانت مي راك تقول لي كيما هاك، مي كانوا يجوا عندك الوزارة ويجوا عندك للسفاره وتبعثهم عندي تقول لهم روحوا جيبوا من عند السي عوار، جيبوا من عنده سرادك. يا خويا هذيك راهي خدمة، سرادك رايحين يدخلوا للحبس من اليوم فصاعدا، ندخلهم للسجن بربي ان شاء الله. سرادك تدخلهم للسجن؟ نعم ايه. وليه هادو شي جاوك؟ هادو سرادك جاوك ولد عباس، جاوك غول، جاوك يحيى. شنو دخلها les politiques هذا ولا هذا سرادك ان شاء الله نلقاو كتاب الحبس. هنا في الحبس؟ إيه؟ انتوما اللي تروحوا للحبس وما سردوك مسكين، هذاك حيوان وعنده القانون تاعه كيما راهم دايرين القانون تاع الكلب وتاع الاخر. العشوه نبعث لك الشرطة ان شاء الله. هاي روح له لا تربحك. ايوه يرحم والديك السردوك. واش داني دوا الزينة ما واش داني سول عليها، إلا حكموني نخلص دينا ما ماشي خسارة بلي فيها. ايوا اسمعوا لكم، كاين حاجة انا ما تعجبنيش في الدواوير. المسؤولين تاع البلدية كي يسمعوا باللي جينا للدوار يبدو هاك يديروا. حنا باش نقولوا للمسؤولين تاع البلدية باللي يا ودي اللي في كرشو تبن يخاف من النار. المواطنين الانشغالات normalement تجي عندنا سليم، على تجي عندنا البلدية normalement تعلمنا. عند حبيبتي وهي. يا هلا هلا، يا هلا هلا، يا هلا. ما تزيرش ما تزيرش. كورونا كورونا. الله يحفظك. كورونا في العروبية غدوة. كيفكم لاباس؟ هاي الحمد لله لاباس. راك لاباس. هايا الحمد لله. بالسيف هو اللباس التقليدي هذا. اللباس التقليدي الكاسكيطه. بصح ها نص الثياب نص الثياب نص الثياب. très bien très bien. كي راكم دايرين لاباس؟ الحمد لله الحمد لله. ça va الحمد لله. ربي. فرحتوا كي شفتونا بالك؟ من اعماق القلب ان شاء الله، من اعماق القلب. وكي شفتني اول حاجة شفتها واش شفت؟ ها شفت فيك الخير. شوف الخير. الله يحفظك كثير. الله يبارك فيك. لاباس الحمد لله. وتوصل الرسالة للمواطن بسيط، وصلت له الرسالة. راه خصنا صوالح بزاف في ذا القرية هنايا. اول مرة كاميرا تدخل عندكم؟ اول مرة. حنا المير ما يجي عندنا صاحبي، حنا ما يجي والو. اول مرة كاع الصوالح يخصونا، كاع الصوالح في هذه الدنيا يخصونا. المير علاه ما يجيش؟ ها ما يجيش، علاه ما يجيش؟ ها ما يجيش، ها يجيك في الفوت، في الفوت يجي، الفوت يجي ندير لكم ونعمل لكم. والله نخاف des fois والله المواطنين البسيط مسكين يحب يهدر. دوك حنا هاد المير كي رانا نهضروا عليهم هكا ما يكونش عندك ضرر من بعد، ما تخافش من بعد؟ لا ما غنخاف، ما على باليش. خاف من الحق انا. بالك يجيبها موراك. لا ما جاني خبزه في يد ربي يا اخي، كل حاجة في يد ربي. الانسان انا والله ما نبغي على المواطن des fois. الدنيا في هذه انسان الى سبب والباقي على الله. انسان يتسبب والباقي على ربي ان شاء الله. المير عاد يجيب الخبزة للدار، نتايا يجيب الخبزة للدار شري خويا. والمير راهو منتخب، لازم يطبق واش. يا صح. هذيك في دولة القانون، حنا القانون ما عندناش اخويا. مع الجزائر الجديدة زعما ربنا عالم. حنا الرئيس قال لك نعطيكم المليون، المليون وراه. بصح غير اللي راني نهضر معاه يقول لي ما ديتش. ما ديناش كاع، ما ديناش كاع. مسجل في البلدية؟ مسجل ماشي مسجل. انا جدودين عندي 7 جدود هنا. صح. سمعت واحد اخرين داو صاحب القفه. شكون؟ صاحب القفه. راهي نفس الهضرة يوم يقول لنا غير صاحب القفه اللي داو. صاحب القفه داو. تسمى البحر زيد لها. ايوا زيد لها شوية تاع لاله خديجة. لا خديجة. ايوا شوف نقول لك هذه هي كاع اللي نهضرها انا يهضرها لا. هي très bien. انا اول حاجة كي دخلت قالوا لي بلي l'assainissement ما كانش. ما كانش l'assainissement ما كانش، غير المطامر. مع المطامر. والمطامر بالك تعمروا. كاين ال vidange تخويهم، تعاود ثاني تعمروا، تعاود تخوي. صح. تخسر دراهم. صح. اصطاد ما كاش، ما عندناش. اودي خلينا من الصطاد، خلينا بعدا نبداو l'assainissement. صح. انا ما في اللاعه اخويا. لا غاز لا طريق لا والو، مخصوصين في عيطا صوالح. انا شوفوا زعما شوف عينيك. ايوا الغاز ما كاش، الطريق ما كاش. صح معليش. حنا كاين واحد يشرب وواحد ما يشربش، النص الاخر صايم. ايوا صايم. والحاسيه ولا في بلاداتنا هنا. عندكم حاسي؟ ولا هنا. وما يخدمش. لا يخدم بصح النص يشرب من هي. اروح لي من الكاميرا برك. وهذا منا ما هذو منا ما يشربوش. بالكم في عقبه؟ لا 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 نيش انا معاوضة. الارض معاوضة ماشي عقبه ولا حدود. بصح هذوك يشربوا وهذو منا ما يشربوش. زيد طريق كارثة. طريق ما تهدرش عليها. لا ما نهدرش طريق. الشعر ما يبوت. دوار. ايوا دوار. يقول لك دوار. نيشان. يقول لك دوار. ها. والقاوري فين ما يوصلها الطريق، يوصلها الضوء، يوصلها l'assainissement، يوصلها الصوالح. هو والمسلم تما هما داو الاسلام وحنا دينا مسلم باللسان والضمير كحل. سمعت هضر محمد. كيفاش؟ هذا الدوار كاع ما كانش اللي يشوف فيه، ما كان يحوش عليه ما والو والو والو. بلديه تاع عين عميروش هنايا هذه والو. هذا الدوار مفني منفي منفي منفي. كيف هذا لا ما لا طريق هذاك الطريق لا زيكو. ومين تهضر معاه يقول لك وانا غادي ندير لك ولا الزروبات كي دايرين. كيفاش غادي يدير لك؟ ما شي يدير لك. راه في تقول له انت خدت عليك انا. واه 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 ما خاف عليها، خاف عليها. هاك هاك الكاميرا. سمعتوا؟ ما كان والو هنايا. والفوت نضل تفوتي؟ نفوتو علاه ما تفوتيش. وكي تفوتي وما يخدمولكش كيفاش؟ كي ما تفوتي دوك هنا حمبوك. دوك انت تخاف من الحكومة وحده ما تفوتيش. علاه هو واجب. يعني واجب عندك بون تتقيساه وتهيي. هذيك الجهة مالها؟ اولاد عمي ديك الجهة ولا عندي مطموره. ايه اولاد عمي انا عندي كل شهر تبلع تعمر. قعدنا مطامر ها. انا كنت نخوي فيها. ايه اولاد عمي واش نبقى نعيش انا غير نخوي. هذاك بالفرنسيس عيطوا لها l'assainissement ما عندناش. ما ايوا اللي يدي حنا عندنا l'assainissement راه يدي غير المطموره. غير المطموره مسكينه تقرعت. وحنا رانا effectif، رانا الله يبارك رانا عائلة. ايوا بزاف. في نهار المطموره تعمر. اش ما يخدموا لنا. عاود عيط التراكتور شي يخويها ب 60 ولا 70 الف ويجيب لك citerne نتاع الماء ويعمر عاود ثاني هذاك الشيء يديه. هاي يديروا لنا يدبروا لنا حل ولد عمي. شكون اللي دبرنا هذا الحل؟ ها ال maire اللي قلت لي. عكو انت تحوس لي قاعد ال maire، ال maire انت تهضر غير في ال maire، واه ال maire ناس ملاح ال maire. بصح يدبرنا وين نخرجوا اصاحبي مالك. كنقول لك واحد حاجة ما تزعفش مني. ما نزعفش. ما كانت حاجة وصايا. ال maire normalement عندك الصح هو يجي يدبر هو علينا يجي هنا. يشوفنا. يديروا لنا مطامر كبار. اي باقي الواحد يصوم ما ياكلش ولا مالك. الريحة راها فينا. احنا خانزين. ستة صاحبي. صاحبي والله لا بزاف. صاحبي بزاف راني غايرون دوك اللي عندهم تيويات، انا نقول لك الدار هاك تشعل. شوف ياه والو رانا ما عايشين والو حنايا. او ديك النهار الحاجة اللي ما دخلت في راسي يا صاحبي. نعم. نبكر من الصباح السنة البلدية تحل، ادخلت عند ال maire حكيت له الموضوع، قلت له يا ودي انا عندي مطموره، قلت انا عندي مطموره. اللي طلعت لك الديرة بس راك عارف البكي وكوش البكي كل يوم من يبغوا بس كيف وطي حيشوف فيك ما يعرفكش لا كاين ولا ما كاش ولا ما والو. سمعتوا؟ هيا مين يفوت ال vote يضحى يشوف فيه بنعمه. صح، وانتم بني عمكم على ما طلعتوهمش؟ ياه باش يطلعوا maire. ما كاش زعما ما كاش. خافوا. ماشي خافوا. ما قدوش بالك. دروك هنايا تنت لي حنا جابوا منه ومنه ومنه وتاعك يحرقوه. ياه دمك همك. ايوا حرقه ما كاش. واه صح، مثلا نقولوا انت بعد الشر انت واه ينتخبوك واه ويطلعوك maire. لا ما نجمش هذيك كسموها اخويا. ما نجمهاش. ما دام حاجة راهي راك تشوف فيها باللي تنجم، على ما راك تهدر دركا، ما دامك راك تهدر قادر تولي maire وتهدر وتضرب الطابله. واه تضرب الطابله، بس احنا ما نجموهاش هذيك المسؤولية. مسؤولية راك انت راك تدور كسم خويا، مسؤولية واعرة. انا عليا واعرة. اللي بغى يتعاقب ربي يسلط عليه. ايوا دروك انت انا من تجيني انت يا مسكين، انت مسكين تجيني ونبكيك سايرك قبالي. نضرب هذه 5 سنين ولا 10 سنين تاع maire ولا ونخرجك والو. راك على رقبتي. واي ياه على رقبتي. نصدق يا قد لي نصدق خليه يروح هذا شنو ندير بيه؟ ياه لا ما نجمش انا هذا. صح الويفي كاين الانترنت. والله ما كان والو هنا بورتا هنا. ايه هنا راس العمية يقعل. لا انا قصدي لو كان دار لكم الويفي بعدا غير باش لا سودنا الطريق درنا الماء درنا الصورة ما درنا الويفي. تضرب التليفون هي تليفون وما تبغي تضحي هاك وين تحوس عليه. تحوس انت تحوس عليه. ما عندناش. لا احنا قلنا يدير لكم غير الويفي غير باش تلاهو زعما باش تتلف وصاي فوت الوقت. وبلا ما مت بلا ما لحقاتك. هي معليش نهضروش فيها سير دركا المسؤولين هادو شنو نقولوا لهم برحمة الوالدين؟ ربي يهديكم، الله يهديهم، الله يهديهم. والمسؤولية تشريف ماشي تكليف، سمعتوا؟ هذه هي التكليف ماشي التشريف. خلطوها لك. هاي خلطوها انا. انت قلتها وانا سمعتها انا بروحي فهمتها وما فهمتها. سبحان الله تخمم كل بنادم. خطرات شا بغيت. المهم حنا نعاود نوعدوا الدواوير اللي ندوروا لهم. حنا واش رانا نديروا؟ رانا ندخلوا للدوار الاولى نرحبوا، رانا نشوفوا ونتعرفوا. المشاهد اللي راه في قسنطينه ما على بالوش هاد الدوار واسمو، حنا رانا نعرفوهم به. شهر شهرين نعاود نرجعوا لنفس الدوار ونشوفوا est-ce que يتحركوا ولا ما يتحركوش. لا ما يتحركوش، لا ما يتحركوش. لا حنا كي ما يتحركوش نزيدوا نتحركوا، نزيدوا نهضروا حتى معليش. حنا الرسالة تاعنا في هذا البرنامج هنا الناس تهضر على l'assainissement ما كاش. حنا بعد شهرين ان شاء الله نعاود نرجعوا ونشوفوا est-ce que هاد l'assainissement بدات تتحرك ولا لا، ومن بعد نعاود نجيو نهضروا. نبداو بحاجة بعد ان شاء الله. هذه انتم تسحقوا l'assainissement ولا الويفي؟ لا l'assainissement واش ندير بها انا؟ هيا صاي هيا très bien. ايوا اسمعوا لكم حنا لحقنا لنهاية باكا، خلينا pharmacien، خلينا نبداو ب l'assainissement. لحقنا لنهاية هذا البرنامج. الدوار يجيكم يوميا على قناة اهل الصديق. اهل الصديق واه دوار اهل الصديق. شباب تسمعك شباب اهل الصديق. اهل الصديق هما اسم المعايزه خاش كابو معزة. واه هما كانوا خمسة. اهل الصديق، اهل القاده. اهل العيد، اهل الونان، اهل محمد، هذو كانوا خوت بكري، هذو هما. كان على بالهم واش راه صاري في الدوار هذا. تك يا صاحبي. كان ما يسمعش. اه. اودي. هنا لا تتعشى ما تفطر. هيا très bien. ولا فطرت قعدت. انا ما عليا غير نقول لكم تبقاو على خير يا وجوه الخير، يا اللي صار فيكم كثير وتخلطوكم les affaires، ما عرفتوها لا من عند الوهلي ولا من عند ال maire. وهبا هبا راني معمر، هبا هبا خلوني.